العقرب. القوس. القوس. القوس اول شيء بدي طمن له باله، المشاكل يلي زعلته، اللي حزنته، يلي خسرته، يلي خلته يكون شخص بالصفوف الأخيرة مع أنه هو شخص متميز. هاي السنة الثلاث سنين 15 16 و17 حزنته لأنه جلبت له يمكن event، حدث أو ظرف زعله، إن كان خسارة، إن كان خيبة أمل، إن كان فشل، إن كان تعب، إن كان وعكة صحية، إن كان إنه خسروا صداقة أو شخص قريب عليهم، أو حتى عملهم، في كتير خسروا عملهم. صارت ورانا هالثلاث سنين، صاروا ورانا، صرنا على شط الأمان. بآخر ال 2018 بيوصل دولاب الحظ لعندهم، يعني عندهم تقريبا 11 شهر من أول السنة ل أول ديسمبر، في عندهم 11 شهر لحتى يرجعوا يوقفوا على اجريهم. بطل في معاكسات، في عندهم اشياء جيدة، يمكن كثير يكون عندهم rewards، مكافآت على جهودهم، على صمودهم، على قوتهم، على جبروتهم، وعندهم نوع من انه تطمين خاطر، فينا نقول انه سنة رائعة ممتازة اكيد مقابل هالثلاث سنين، وقبل هالثلاث سنين اللي كانوا صعبين. هيدي السنة رح بتكون سنة بتريح لهم بالهم، يمكن تحمل لهم خبر سار، يمكن تحمل لهم خبرية كثير حلوة ناطرينها صار لهم 3 سنين، على الارجح بتصير بسنة 2018. اذا سنة يعني الفرج باخرها تقريبا. سنة انفراج، خلينا نقول سنة انفراج. لا، هي كلها تبلش الانفراجات خلالها، خي يبلش يتنهد. القمه القمه باخر السنة. اجمالا كمان بشكل عام منيحة سنته. السنة اكيد منيحة. قد ايه اعطيتيه عليه؟ بعطيه 7 ل 10. Okay. بعطيه 7 ل 10. جدي؟